ادي فلوس الدهب. ايه ده يا معلم جمعه ده؟ جيبي هو جيبك، خلي الفلوس معاك امن. جدع يا خميس كده، احنا معانا السيوله، عايزين نجهز بقى عشان الشغل اللي جاي تقيل. تقصد ايه؟ لازم نبقى واجهه فميه حلوه قدام الناس. والمثل بيقول البس عادل يحتار ايه؟ ترى عدوك فيه؟ جدع يا خميس، والنصب ده فن علي، وانا هنجمك، بس خليك رايق ومصحصح معايا. ده من ناحيه دي ما تقلقش عليا، انت رسيني وهتلاقيني معاك على طول على الخط. نصبايا على الرايق، وبكره نقب على وش الدنيا، وننام على حرير ولاقوت ومرجان، وناكل لانشون. لانشون بالزيتون يا جمعه، مش خساره فيك يا ده خميس. تسلم يا جمعه. جدع يا خميس.